اهلا بكم مجددا. مدرسة الكوميديا هي أقدم مدرسة مسرحية في أوروبا، لها تاريخ طويل وقدمت تجارب الحقيقة أكثر من رائعة طوال تاريخها الفني في أوروبا، وانتقلت منها طبعا إلى أنحاء مختلفة في العالم. وفكرة المدرسة بتعتمد على التدريب على الحركة والجانب الجسدي في التمثيل، واللي غالبا طبعا بتقوم بيها من خلال برامج التمثيل الكلاسيكي. بترتكز المدرسة أيضا على الأساليب التربوية المختلفة طبعا اللي بتقدم نفسها بشكل جديد، بشكل فني جديد. الحقيقة النهاردة هنتكلم على برنامج التبادل المشترك من أجل الحوار بين مصر والدنمارك من خلال المسرح الجسدي. هذا البرنامج اللي يعد مبادرة فنية رائعة بتقدم تجارب مختلفة من دول عديدة، وفي نفس الوقت بتقدم حراك أو لغة مشتركة ما بين البلدين. في هذا اللقاء يسعدنا أن يكون معنا ونحن نتحدث عن هذا التعاون المسرحي المصري الدنماركي الأستاذة ريهام رمزي. ريهام هي المدير التنفيذي لجمعية النهضة لمدرسة الناس. أهلا بيكي. أهلا يا ريهام. من الولايات المتحدة الأمريكية، وفي صبغة دنماركية هنتكلم عنها برضو. مؤسس مدرسة الكوميديا بالدانمارك اولي بريكي، مؤسس ومدير مدرسة الكوميديا بالدنمارك من عام 1978. طبعا له خلفية يعني متعددة، راقص، مهرج، معلم يوجا، درس المسرح مع كارل مازوني وجاك لوك وسيسل بيري وجون باتون وآخرون، أسماء عديدة جدا. فيكون معنا النهاردة الحقيقة في لقاء خاص أيضا حول هذا التعاون. Nice to meet you. Oh, how are you? Thank you very much. It's very good to be here. Sir, you're wearing the basket. Thank you. Nice to meet you. Very nice to be with you. I will come to especially with you. Thank you. I'm very happy to be with you. I'm very. Oh, yes. Oh, you are very good. So maybe we can do something later too. Yeah. ريهام، هبدأ بيكي وخلينا نقول فكرة عن البرنامج. أولا البرنامج فكرته إيه؟ فلسفة البرنامج المشترك، يعني إيه تعاون مسرحي ما بين مصر والدنمارك؟ إيه الجديد اللي بيقدمه هذا البرنامج؟ اوكي، احنا في في جمعية النهضة الجزويت عندنا مدرسة مسرح اجتماعي بدأناها من 2013. وبرضو احنا بنشتغل على الجسد، مسرح جسدي، كوميديا، مسرح شارع. وكان جات الفكرة ان طالبة عندنا كانت من ضمن اللي اتخرجوا حضرت ورشة مع روت هي على كوميديا دلارتي، ومن هنا جابت روت عندنا المدرسة وبدأنا نتعرف ان احنا نعمل برنامج مشترك يضم الطلبة. الإيطالية الشهيرة. طب ايه؟ الكوميديا دلارتي مدرسة الإيطالية الشهيرة في المسرح. كان الاتفاق ان احنا نعمل تعاون بين الطلبة بتوعتهم والطلبة بتوعتنا والمدرستين، مدرسين من عندهم ومدرسين من عندنا. المجموعة كلها انها اشتغل على عرض مشترك على فنون اللي هو فن كوميديا دلارتي. هو فن من الكوميديا الإيطالية اللي هو شغال على الأنماط، الشخصيات النمطية في المجتمع. وبس فبدأناها، كتبنا ودعمنا المركز المصري للحوار المصري الدنماركي تمام. مؤسسة اسمها انتركلتشر. وكمان عندنا في الجمعية وفرنا المساحة والإقامة للناس وبدأنا البرنامج بقالنا دلوقتي اسبوعين شغالين مع بعضينا. هي المفروض من 13 لحد من 9 لحد 21 ديسمبر بالظبط كده. واحنا هننهي بعرض المفروض احنا وهما الطلبه بتوعتنا، واحنا هيبقى عرض هيطلع عندنا في الجزويت وكمان هنعرض في مكان تاني بره. So we see Mr. Oli, what's your impression about the program? You have an exchange program between Egypt and Denmark. So what's your impression? What's your point of view? Just a minute. I'll answer that question, but not with Pantalone. Yes, yes, with a mask. Thank you very much. So, okay. Farewell. You want to see farewell for this time. Okay. Yes. Oh. Yes. The passion for us is the Commedia dell'arte. The Italian, the famous Italian. The famous Italian, yes, which is the source of all of our Western modern theater traditions. Yeah. So I have been very fortunate to study with some wonderful masters of the Commedia, and we carry on that tradition in Copenhagen too. And to bring that to here to Cairo is I the source in Copenhagen is. It's in Copenhagen, a school. Okay. The Commedia school is in Copenhagen, yes. So we're here to
introduce the comedian characters more strongly into the theater world of Cairo. Yeah. So أنا سألته طبعا على فكرة أو فلسفة هذا البرنامج الخاص المتبادل طبعا ما بين مصر والدنمارك. فهو بيقول طبعا الأساس بتاعه هو مدرسة ديالارتي الشهيرة الإيطالية، وهم هنا بيحاولوا ينقلوا الأنماط الغربية الحديثة الموجودة في مسرح الكوميديا في العالم، وبالتالي ده نوع من نقل الخبرة والتجربة أيضا للمسرح المصري اللي بعتقد إنها ممكن تبقى فرصة طبعا مهمة جدا للجانبين. So what's your feeling about the Egyptian trainees here, especially that they are coming from different backgrounds, different cultural backgrounds. At the same time, they have a long maybe passion to learn something new, and this is very important. Yeah, definitely. We find that it's very exciting for them, and especially working with the masks, because there isn't a performing mask tradition in Egypt. However, when we deal with the mask, we're dealing with the human archetypes, which are common everywhere. So by putting the mask, you mean that there's not a certain type of mask performance? Yes, like this particular mask, for example, is a mask of an old miser. Yeah, so very greedy. Yeah. And this particular figure is actually the source of the Shakespeare's Merchant of Venice. It's sure, it's one of the wonderful Shylock pieces character, by Shakespeare. The Shylock character. So it's these archetypes that really are common everywhere, and that's why the commedia characters that we bring are popular here too. So as soon as people see them, they recognize them right away because they're part of us. يعني هو هنا طبعا بيشتغل على فكره، انا بساله على فكره انطباعه على المتدربين المصريين، واعتقد ان دي فرصه مهمه بالنسبه لهم انهم يتعرفوا على هذا النوع من نوعيه المتدربين دي ايه. واكدت طبعا في سؤالي على فكره ان هم عندهم رغبه او شغف للتعرف على هذا النوع من المسرح. فهو بيقول لي احنا بنيجي هنا حتى بشخصيات عالميه قريبه جدا، يعني مثلا شخصيه شهيره طبعا في تاجر البندقيه العمل الشهير لشكسبير، واعتقد دي الوجوه دي كلها تعتبر وجوه معروفه حتى لو هذا النمط من الفنون مش موجود بشكل طبعا متعرف عليه في مصر. فعلا احنا عندنا تجارب عديده، بس يعني خلينا اقول هل التجارب دي قريبه من اللي انتم شفتوه مع التدريب من المسرح الدنماركي او مسرح الكوميديا في الدنمارك؟ اوكي، خليني بس اوضح حاجه بالنسبه للكوميديا دلوقتي. احنا بنشتغل على الشخصيات النمطيه والدوافع اللي وراها. مثلا شخصيه طماعه ودايما في علاقات بينهم، حد ماستر وحد خادم. اوكي، حد سيد وحد خادم، فدايما في علاقات. مثلا الخادم مثلا ممكن تلاقي حد مرتبه اعلى من حد مثلا، فدايما في علاقات وفي مجموعه من الدوافع لكل ماسك زي دوا. يعني ده مثلا شخص طماع بيحب يجمع المال وذكي ولئيم ومش عارف ايه كده. هو شخصيه تانية ممكن تكون خادم بس ذكي شويه، ممكن شخصيه خادم غبي شويه، وهكذا. فهو ده اللي هو بيتكلم عليه، ده ممكن نلاقيه في كل مكان في العالم. واول ما بتشوفي ده فكرني ده بشعلك في ميرشنت اوف فينس اللي هو التاجر اليهودي او التاجر اليهودي اللي كان موجود، هو يعني ده قريبه جدا من الشخصيه دي مثلا. وهو بيقول ان دوا ممكن على طول بتلحظيه اول ما بتشوفي طريقه جسمه، الدوافع اللي هو بيشتغل عليها. ده ممكن موجود في كل العالم، يعني ده مشترك في كل العالم، مش بس بغض النظر عن الكوميديا جايه من ايطاليا، لكن المهم اللي فيها هي الشخصيات النمطيه. وده اللي بيفتح افاق كتير، ان انا وانتي اللي موجوده انتي من الدنمارك وانا من مصر، لكن احنا الاثنين نقدر نتعرف على الشخص ده اول ما نشوفه، من طريقه جسمه، من طريقه الدوافع اللي هو بيتحرك بيها، علاقاته مع الباقيين، نقدر نتعرف على ده. من هنا بتطلع بقى المفارقه في العلاقات بين حد عايز حاجه والتاني مش عايز يديها له، او حد عايز حاجه والتاني على طول خادم ليه. نفس الفكره. بس كله بالجسد، يمكن كلام قليل كمان بيستخدم، مفيش كلام كتير. وازاي الجسم هو اللي بيعبر عن الشخصيه، وده نقطه مهمه. ده مختلف شويه عن النمط اللي عندنا في مصر. احنا شويه في الكوميديا في مصر بنتكلم كتير، كلام كتير فتطلع الافيه، لكن ده مختلف شويه، كلام قليل بس الجسم هو اللي بيعبر كتير، بيحرك بادي لانجوج او فكره التمثيل الجسم هو المهم. طريقه المشيه، الوقفه،
since 1978 it was, I think, the launching of the Commedia School, or which is very famous all over the world right now. So how far during the past years it plays a very important role in introducing the Commedia School to the whole world? I'm sorry, I didn't quite. How far it could play a role in enhancing or providing a concept of the Commedia School to the whole world? How it was introduced to the whole world? Well, just through our students. We get students from all different continents. We've had students from 40 different countries coming there. So it's an international atmosphere. 40 different countries. Yeah, there have been 40. In Africa and Asia, America. All the continents: Africa, Asia, Australia, so North and South America, Central America, Cuba, Sao Tome, Principe, so exotic places everywhere. But and the reason that it's so popular is because we're dealing with the human comedy. And the human comedy is the same everywhere. But what countries were very interesting in dealing with their experiences? Most interesting perhaps are India and Nepal. India and Nepal. They have a very strong theater tradition, and but when they come to the Commedia School, then they find other aspects of their own culture which are stronger. See, their theater tradition is very ritualistic and very stylized, but we come there with the art of comedy, and with these characters, and they recognize the characters because they're very human. Common, as we said. Yeah, exactly. Common. They're common, but it's in a way that they've not seen before. Yeah, sure. سألته يمكن على يعني نشاط المسرح الكوميديا اللي ربما نشأته من أول 1978 عبر السنوات الماضية، إزاي استطاع بشكل كبير إن هو يخاطب دول ثقافات مختلفة في العالم، أو يقدر ينتشر أو يقدم نفسه في تجارب مختلفة عالميا. فهو بيقول لي طبعا هم كان لهم شغل كبير جدا من خلال 40 دولة تقريبا بتغطي أماكن مختلفة، سواء في أفريقيا، في أمريكا اللاتينية، كوبا على سبيل المثال. ولما بسأله طبعا على الدول اللي كانت ربما مثيرة أو يعني بالنسبة لهم أو ممتعة في تقديم الفكرة ديت، فقال لي على الهند ونيبال تحديدا. برضو فكرة التأكيد على انها في لغة مشتركة، فهو برغم من الحاجات ممكن تكون زي ما بنتكلم على شخصيات نمطية، لكن الفكرة الإنسانية مشتركة ما بين الدول ديت، وبالتالي ده بيبقى فيه سهولة في انها ازاي تقدر انها تتشاف او تتقدم بشكل حقيقي. ريهام، انتوا يعني المتدربين عندكم، التحديات اللي كانت بالنسبة لكم عشان تنفيذ البرنامج ده، عشان تقدروا تاخدوا اكبر قدر من الاستفادة يعني منه، قولي يعني ايه اللي واجهتوه في الاول؟ خليني اقول لك ان الفكره جت بسرعه، اشتغلنا عليها بسرعه. احنا كمان عندنا في المدرسه احنا شغالين مسرح جسدي برضو من الاول اعتقد كمان. احنا في مدرسه ناس شغالين مسرح جسدي برضو، فاحنا عندنا برضو كلام قليل وجسم بيتكلم عشان احنا بنعرض في الشارع، فنفس المدرسه قريبه من بعضيها يعني. فالموضوع جه بسرعه. احنا ليليان الخريجه عندنا هي شافت روت في ورشه هنا، هو قالت لها طب تعالي زوري المدرسه، احنا شبه بعضينا، جت زارت عندنا، طب يلا نكتب. بدينا نكتب، دورنا على فند هنا، كانوا المركز المصري والدانماركي الحوار كانوا لطاف، يلا طب احنا بنشجع الخبره. طبعا احنا عندنا مدرسين كتير اجانب بيجوا، بس الفكره ان احنا يبقى عندنا كمان طلبه، فيبقى يحصل فعلا تفاعل حقيقي ونقل الخبره. احنا عملنا ده قبل كده مع سويديين، قبل كده برضو مع جامعه جوتنبرج كان معانا برضو تعاونات معاهم، بس المره دي ان احنا نشتغل شغل مشترك وعرض مشترك، دي تجربه جميله. طبعا اكيد صعوبات تمويل وصعوبات كل حاجه، بس هنتكلم عنها برضو. بس ايه الممتع تحديدا في تجربه المسرح الدنماركي بالنسبه لكم؟ الممتع ان احنا بنشتغل كلنا بشراكه على عرض واحد، فكلنا عندنا نفس الهدف، كلنا نشتغل مع بعضينا جسد لجسد على الارض نشتغل. مفيش يعني مفيش حد بيعلم حد، احنا كلنا شغالين مع بعضينا. فده كان لطيف يعني. وكمان التعارف بين الطلبه، انت زي ما تكوني بتعملي نتورك كده من الفنانين بره مصر وجوه مصر، فنانين المستقبل، فدي كمان حاجه كويسه بالنسبه لنا. احنا كمان عندنا في المدرسه فنانين من جنوب السودان، يعني طلبه من جنوب السودان ومن اليمن، فكويس. وهم كمان جايين بطلبه من تركيا، من اسبانيا، من كرواتيا،
جايبين معاهم نفس الطلبه دول في نفس البرنامج؟ يعني في الطلبه بتوعتهم كمان انترناشونال من دول تانية اللي جايين معانا، واحنا كمان الطلبه بتوعتنا مصريين وسودانيين وكده، فكان مزيج حلو. فاحنا فعلا بندور على الجزء الانساني المشترك للضحك يعني. احنا العرض اللي بنعمله اسمه ذا سيرش اوف كوميديا، البحث عن الكوميديا، فده اعتقد مشترك حلو يعني. Okay. On the other hand, what's special about the Egyptian trainees? I mean that you know that the Egyptian people they like comedy by nature, you know. So how far could you feel this maybe help or would help you in introducing the Egyptian characters or Egyptian trainees? How far could you find that it's some special thing about the Egyptian trainees with this program? Well, especially in Cairo, there's a very cosmopolitan mind. People have a cosmopolitan mind, so that they're ready for accepting things coming from outside the country. Yeah, so that there's less. Well, it's a huge city. Yeah. Yeah, sure. So naturally, you have a lot of people that have been traveling abroad and have taken some inspiration from abroad, and they're excited to have the possibility to learn these skills that are not available here, and with their enthusiasm, then it's very good for us to work with. And it's their enthusiasm for something different that's very strong. But this was your first time here in Egypt, or it's first time with the program here? Yes. But not your first time in Egypt? No, I've visited Egypt before, different but times. not professionally. No, just as holiday. Do you like it? Oh yes, wonderful. Yes. Yes, I was. Okay. برضه سألته على فكرة ان احنا الشعب المصري شعب فيه الحس الكوميدي بالفطرة، فايه هو شايف بشكل خاص ايه اللي ممكن يكون ليه خصوصية عند المتدربين المصريين. فبيقول لي المصريين طبعا اولا بلد كبيرة وعندهم استيعاب للثقافات المختلفة بشكل كبير، وطبعا وده بيعمل لهم بشكل او باخر طبعا نوع من يعني تقبل الفكرة وان ازاي يقدروا ان هم يتعاملوا معاها. اعتقد برضه ان في تجربة كانت مهمة جدا لازم نتكلم عنها، قد ايه هم بشكل او باخر لعبوا على فكرة ان احنا عندنا يعني تجارب ربما سابقة، بس في نفس الوقت ما قدرتش تاخد الشكل المهني اللي حصل زي ما حصل في البروجرام ده او في التدريب ده. هل انت شايفة ان التجارب السابقة دي ممكن تكون بشكل او باخر قدرت انها تقدم متدربين من نوعية مختلفة؟ تجارب سابقه تقصدي يعني غير المسرح الدنماركي؟ زي ما بتقولي انتوا مثلا حتى في المدرسه كان عندكم تجارب في البادي لانجوج او التمثيل الجسدي، وفي تجارب عديده اخرى. هل شايفه ان البروجرام ده او البرنامج ده تحديدا ممكن بشكل او باخر يقدم نقله نوعيه في اللي اتعلمتوه كمتدربين؟ اوكي طبعا اكيد في نقله في دوره. يعني احنا قريبين منهم في حته الجسد. احنا دايما الكلام عندنا في المسرح بتاعنا المسرح الجسد اللي هنشتغل عليه، احنا في لغتنا احنا بحر متوسط فبنتكلم لا ما هو احنا بنحاول نكسر القالب ده اللي احنا متعودين على الكوميديا قفشات، الكوميديا كلام. فكل ده احنا وهم مشتركين في الحته دي اللي هي المشتركه اللي بيننا وبينهم. احنا اوكي احنا مش عايزين نتكلم، احنا عايزين الجسم هو اللي يتكلم، علشان اللي في الشارع مش هيسمعك لكن هيشوفك، فكلمات قليله هتقول اللي انت بتشتغل عليه هيظهر للناس كلها. طبعا التجربه معاهم كانت مهمه جدا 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 جدا. هم قاطعين شوط كبير في الخبره في الحته دي. ده مش عندنا. احنا بنحاول نمشي له كل سنه، احنا فاتحين من 2013 فاحنا كل سنه بنطور اكتر واكتر. فطبعا ده مش موجود بالطريقه دي عشان هم عندهم سابق خبره وشغل على الجسد كتير. على مدرسه كمان من سنه 78. فاكيد الاحتكاك مفيد جدا جدا جدا، واكيد بنتعلم وهم كمان بيتعلموا. فبالنسبه لنا خبره مهمه ونقله طبعا في نظرتنا. اوكي انا بشكركم جدا. Thank you so much. Your last word. You want to say something or? No, thank you. It's okay. Thank you. Yes. We're very lucky to have you with us today. Thank you so much. Thank you. ميرسي يا ريهام جدا Yes. وجودك معانا. مستكملين برضو او مكملين نفس الفكره مع ضيوفنا او بقيه ضيوفنا برضو في الاستوديو، وهذا البرنامج في اطار التعاون المسرحي المصري الدنماركي بعد قليل.